السلام عليكم. اليوم محاضرتنا او السيشن مالتنا هو الميتابوليزم. والميتابوليزم يضم العديد من lectures اللي هي النيوتريشن، بودي ماس اندكس، البازل ممبرين ريت، او ميتابوليك ريت، العفو، الهيموستاسيس، السيركيدين ريثمز. هاي كلها ان شاء الله راح ناخذها بالميتابوليزم سيشن، اللي هو يعتبر السيشن الاول بالاس 2. To stay alive, we require fuels on our diet to supply the energy that diverts the chemical reactions of our body. احنا لغرض البقاء على قيد الحياة لابد لنا ان نحتاج الى طاقة، وهاي الطاقة ناخذها بالدايت، تجهزنا عن طريق الدايت. طبعا هاي الطاقة من ضمنها العمليات الكيميائية اللي تحدث داخل جسم الانسان، العمليات الايضية، الاكسرسايز، يعني حتى احنا بناخذ دايت واحنا ما متحركين، هم يراد لنا طاقه على مود يتحول للdigestion of this diet. These reactions enable us to carry out such diverse functions as growing, developing, moving, thinking, defending our self from infectious, recovering from trauma, and reproducing. إذن الطاقة اللي احنا نحتاجها ممكن بالتفكير، بالحركة، بالتطور النمو، يعني بالاميون سيستم داخل جسم الانسان. هاي كلها نحتاج بها طاقة. للتكاثر ايضا نحتاج طاقة. It provides some of the precursors from which the body's structural and functional components are derived. إذا ممكن انه هي تشارك، هذه تعطينا مواد بريكيرسر، يعني مواد اساسيه وضروريه بعمليه بناء الخليه وبناء الجسم البيولوجي. احنا نبدي الجسم البيولوجي ببناء الخليه، خليه سيل ممبرين، اورجانيل، سيتوبلازم. هاي كلها تحتاج للاي تي بي. The diet also provides essential cells components such as vitamin. تعطينا الدايت راح تعطينا فيتامينات, minerals and waters. In addition, our diet should contain digestible materials. نحتاجها نحتاج الفايبر على مود يسهل لنا عمليه الهضم داخل الامعاء for the normal functions of gastrointestinal tracts. We obtain our fuel mainly from the carbohydrate. اذا احنا الجزء الرئيسي بالدايت مالتنا هو الكربوهيدرات، لان نحتاج يعني نحصل على طاقه من الكربوهيدرات، الفاتس and proteins that we consume in our diet, and these reactions may be catabolism or anabolism. اذا العمليات الميتابوليزم داخل جسم الانسان يا اما تكون كاتابوليزم عمليات تهديم، او انابوليزم عمليات بناء. الكاتابوليزم دائما شبيهه تعطينا جنريشن اي تي بي، تعطينا طاقه، بينما الانابوليزم هي تحتاج علما الى طاقه، بريك داون molecules to release energy and reducing power. The anabolism uses energy, reducing power and raw materials to make molecules from growth and maintenance. So the energy is defined as the capacity to do work. القدرة على العمل. إذا living cells require energy for قلنا احنا البايوسينثيتيك work, synthesis of cellular components, transport work, cross cell membrane، العمليات انتقال الجزيئات والمواد داخل بين جدار الخلية، تنتقل من التركيز العالي الى التركيز الواطي الى التركيز العالي، بالتالي تحتاج الى الاكتيف ترانسبورت، تحتاج الى طاقه، الطاقه لازم تجيها من دايت. ميكانيكال ووركس، الكتريكال ووركس اللي هو النيورو ترانسميترز، الاوزميتيك وورك الكدني، العمليات التناقض اللي تحدث داخل الكلى ايضا تحتاج الى الاي تي بي. The joule is the unit of energy now widely used in countries other than USA. However, the term calories, 1 calories is equal 4.184 joule, is still used in the medical literatures and is more generally understood by patients, and the metabolism energy change are often expressed in terms of kilojoule. دائما احنا نشوف الليكتشرز مالت الميديكالز يشيرون الانرجي بالكيلوجول او الكيلوري، عاده احنا نلقاها على المعلبات نلقاها كاتبين بيمن بالكيلو كالوري. Then 1 kilojoule is equal 1000 joules, and 1 kilocalorie is equal 1000 kilocalories أو calories. Energy exists in many forms. ممكن يكون thermal حرارية, light, mechanical, electrical, osmotic and chemical
Define as a given approximate values to components of your daily energy expenditure, assuming moderate physical activity. daily expenditure ممكن ان احنا نحسبها شلون تنحسب الطاقه اللي احنا نستهلكها باليوم. مثلا على سبيل المثال 70 كيلو 70 كيلوغرام adult meal approximate 7000 كيلو جول. اذا وزنه 70 يحتاج 7000، وزنه 58 يحتاج 5800. وشلون احنا راح نبينها؟ نبين انه وزن الجسم ينضرب في 100 راح يطلع لي الكيلو كالوري اللي بعدين احنا نضيف عليه الاضافات. Daily energy expenditure has three components. اولا الانرجي to support our basal metabolic rate اللي هو BMR، وانرجي فور فولنتري فيزيكال اكسرسايز، واحد رياضي او يقوم بعمليات رياضيه او بالعمل يحتاجها ايضا. انرجي وي ريكواير تو بروسيس فود وي ايت، يعني احنا حتى قلنا نحتاج من نتغذى نحتاج انرجي على مود تتم عمليات الهضم داخل الامعاء. اذا the basal metabolic rate is measure of basal energy required to maintain لايف. اذا هي الطاقه التي تحتسب للبقاء على قيد الحياه. The functions of the various tissues of the body are physical, digestive and emotional rest. The major tissues contributed to the basal metabolic rate are من هو اللي ممكن تسمى السكيلتال ماسلز، العضلات الهيكليه، السنترال نيرف سيستم، الجهاز العصبي، الليفرز والهارت. A very roughly estimated of basal metabolic rate احنا قلنا بالكيلو جول بير 24 hours. An individual who are not obese، الاشخاص الغير سمينين ما عندهم اسم يعني وزنهم معتدل مناسبة يعني مع التناسب مع طولهم يكون normal. Many be obtained by multiplying the body weight in the kilograms by 100. مثل ما قلنا قبل شويه قلنا انه نضرب وزن الجسم في 100 وتطلع لنا الكيلو جول اللي ممكن يستهلكه هذا الشخص. انا ادلت ده basal metabolic rate يعني بالغين وخصوصا وزنهم 70 راح تضرب في 100 تطلع لنا 7000. عندنا الفيميل راح تنضرب إذا وزنها 58 تضرب في 100 تطلع 5800 كيلو جول. Although an individual basal metabolic rate is related mainly to body weight and many other factors affected. على الرغم من أنه البازل ميتابوليك ريت تعتمد على جسم الإنسان على الوزن الإنسان، لكن تتأثر بعوامل أخرى. مثل ايش العوامل الأخرى اللي أولا الثايرويد هرمونز. إذا احنا قلنا الثايرويد جلاند تفرز التي 3 والتي اس اتش، هذه او التي 4 العفو. التي 3 والتي 4 هي تسيطر لي كنترول اون ميتابوليك ريت، عمليات الايضيه داخل جسم الانسان. يعني مثلا عندما تزداد الهايبر ثايروديزم، عندما تزداد تركيز الهرمونات راح يشوف الشخص يكون ضعيف، مستهلك كل البروتين، الكربوهيدرات، الفات الموجوده داخل جسم الانسان، يحرق وتلقاه بعز الشتاء بعز البرد هو جسمه حار. بينما اللي شو اسمه عندهم هايبوثايروديزم اللي يكون افراز تي 3 والتي 4 قليل راح يكونون اوبيز جسمان، لان ما تتحرر عندهم طاقه وتلقى جسمه بارد دائما كور حتى بالجو الحار. The basal metabolic rate is lower for women than men of the same weight. إذا يكون بالwomen أقل من الرجال عندما يكونوا بنفس الوزن. ليش؟ لأن عندها أديبوز تشو، أنسجة دهنية. يعني النساء أكثر يكون عندهن أديبوز تشو that is then metabolically active، يكون أقل activity من اللين تشو اللي هي تحتوي على بروتين. البازل metabolic rate increases by approximate 10%، يعني عادة احنا نزيد 10% على البازل metabolic rate إذا ارتفعت درجة الحرارة 1 سيليزية، حرارة الجسم طبعا increase in the body temperature. excess secretions of thyroid hormones increase the basal metabolic rate also as do pregnancy and lactation. وأيضا النساء بحالة الحمل أو الرضاعة يكون أيضا راح تزداد عندهم البازل metabolic rate. Voluntary physical activities اللي هو in addition to the basal metabolic rate, the energy requires by skeletal muscle for voluntary physical activities contributed to our daily energy expenditure. إذا
حالات العمليات الرياضية نحتاج أيضا إلى زيادة البازل ميتابوليك ريت. Very roughly estimated of the total daily energy required for physical activity can be made using the following values. إذا احنا حكينا عن الحالات اللي ممكن تتطلب زياده بالبازل ميتابوليك ريت. هسه احنا شلون نزيدها؟ عندنا البازل ميتابوليك ريت بلس 30%. عندما نزيدها 30% of the basal metabolic rate بحاله secondary person راح نزيدها من 16 to 70% عندما يكون 2 hours moderate exercise بالدي. راح نزيد ايضا 100% عندما يكون الشخص severely hours of heavy exercise day. اذا راح نزيد ب 30 عندما يكون حالة الشخص قاعد جالس 24 ساعة نزيد من 60 إلى 70%. إذا كان يلعب ساعتين باليوم رياضة نزيد 100%. إذا كان عنده heavy exercise يعني أكثر من ساعتين عنده يلعب رياضة. That induces thermogenesis اللي هو DIT. Our daily energy expenditure includes the components related to processing the foods we eat. From the ingested of food, our metabolic rate increases because energy is required to digest, absorb, distribute, and store. إذا عندما ناكل الفود الأغذية نحتاج إلى أولا هضمها، امتصاصها، توزيعها، وخزنها. هاي كلها عمليات أيضية تحدث داخل جسم الإنسان تحتاج إلى طاقة اللي هي احنا نسميها diet induces thermogenesis اللي هي DIT. The energy required to process the food is equal to 10%. تقريبا يساوي ل 10% من البازل ميتابوليك ريت اللي احنا حسبناها قبل شوية. شلون نحسب الكالكوليشن اوف ديلي انرجي اكسبندشر؟ هو مجموع العمل البازل ميتابوليك ريت زائد ممكن انه الفاكتورز النيفرومنت اللي هي مثلا ارتفاع درجه الحراره، الثايرويد، البريجنسي، اللاكتيشن، الاكسرسايز. كل هاي لازم احنا نضيفها على البازل ميتابوليك ريت ونستخرج من عندها الانرجي اللي نعطيها للشخص باليوم او يستهلكها الشخص باليوم. A nutritional requirement in adequate diet is one which contains sufficient fats. أولاً لازم إحنا نحصل على الفات كميات كافية، كربوهيدرات. أيضاً نحتاج minerals اللي هي أو المايكرو minerals اللي هي بروتينز، أو مايكرو اللي هي الفيتامينز والمينرالز المعادن and water to prevent deficiency. أيضاً المنع نقصهم. To maintain our body weight we must stay in the energy balance. لازم احنا نبقى في توازن مع الطاقة دائما. The energy in the food we eat must match our energy consumptions over time. Nutrients such as carbohydrate, fats and protein require in relatively large amount. نحتاج كميات كبيرة عادة are sometimes called macronutrients while vitamins and minerals are micro. نحتاجها جدا كميات جدا قليلة. فنحتاجها بكميات جدا كبيرة اللي هي الكربوهيدرات فات بروتين اللي تحرر لنا طاقة. Energy requirements fast energy contain 37 كيلو جول بالجرام. إذا كل 1 جرام من الفات بالبيتا اوكسيديشن اللي عملية الأيض للدهون راح تعطينا 37 كيلو جول. لكن شوفها انه اقل استخداما من الكربوهيدرات اللي هي تعطينا قد 17 كيلو جول بير جرام، تعطينا 17، وايضا البروتينات تعطينا 17. فعلى الرغم من انه الفات هي اعلى كميه تنطينا، لكن ما يستخدمها الجسم بصوره رئيسيه او المين سورس للانرجي يستخدم الكربوهيدرات. We can however divert energy from the metabolism of proteins أيضا راح فينا 17 and from coal 29 كالوري. إذا دول الأشخاص اللي يشوفونهم بالاستاد يعني بالملاعب نشوفها الدنيا تمطر والجو بارد وهو مصلخ ويهتف ياخذ الحماس على قولتنا انه يستخدمون يشربون الكحول، وبالتالي هو يعطيهم انرجي اكثر من الكربوهيدرات والبروتين قريبا الى الفات. However, there is no absolute required for glucose in the diet. عندما يكون هناك انا ما اخذ تغذيه بها جلوكوز دائما، ناخذ مثلا فات او بروتين، فالجسم يبدي يحول لي هذه المواد يحولها من الكربوهيدرات
بعمليه الجلوكونيوجينيسيس، وخصوصا الجلوكوز اللي هو المين سورس اوف انرجي. بالاضافه الى انه انا مثلا قلت لكم ما اخذ جلوكوز، ناخذ جالكتوز او فركتوز، يبدا الجسم يحول هذه المركبات الجالكتوز والفركتوز الى الجلوكوز، لان الجلوكوز هو المين سورس اوف انرجي انسايد ذا بودي. الفاتس نون اسينشال از انرجي سورس، هي مو المصدر الرئيسي للطاقه، الفات الدهون. But energy yield لكنها تنتج is 2.2 times greater than that from carbohydrates and protein. على الرغم من انها هي ليس المصدر الرئيسي للطاقه، لكن هي ايش قد تفرز لنا 2.2 من الضعف من الكميه اللي تنتجها، نفس الكميه اللي تنتجها البروتينات والكربوهيدرات. They are necessary to absorb fat soluble vitamins. نحتاج علما الى امتصاص الفيتامينات اللي هي الاي والدي والاي والكي اللي ايدك بالدهن، essential fatty acid، وايضا essential fatty acid احنا نحتاجها ضروريه علما لبناء الخلايا السيل ممبرين. لانونيك اسيد وين موجود are structural components of cell membranes and precursor of important regulatory molecules. اذا هذه الدهون احنا ناخذها على مود انه بها essential، ونحتاجها بالسيل ممبرينز، ونحتاجها نقل او اذابه الامتصاص واذابه ونقل الفيتامينات اللي هي ذائبه بالدهون. البروتينز amino acid that product of digestions of protein are used in the synthesis of essential and contains components. Example creatine, nucleotide and heme. اذا احنا ناخذ البروتينات، والبروتينات احنا عرفنا انه تتكون من امينو اسيد، هذه الامينو اسيد تعطيني مركبات تحتوي على مجموعه النيتروجين منها الكرياتين والنيوكليوتايد والهيموغلوبين. احتاج ديلي يعني 35 جرامز بير داي، 35 جرام نحتاج باليوم من البروتينات is degraded and excreted in the urine as urea. زين شلون نتخلص من الفضلات مالها الويست اللي هي النيتروجين؟ نتخلص من الامونيا اللي تتحرر اليها توكسيك سبستانس، راح يحولها الجسم الى ماده يوريا تتفاعل مع الامونيا، تتفاعل مع ثاني اكسيد الكربون تعطيني اليوريا تنطرح باليورين. تو مينتين نيتروجين بالانس اللي هو المفروض يحافظ على الداخل والخارج من النيتروجين داخل جسم الانسان. An adult male has the average daily requirement of 35 grams of protein, essential amino acid that cannot be synthesized in the body comes from dietary proteins. إذا أيضا الحوامض الأمينية الضرورية أو الاسينشال امينو اسيد اللي ما تصنع داخل الجسم لازم ناخذها وين؟ بالدايت، والدايت لازم ناخذ بروتين. الكربوهيدرات ميجر انرجي كونتنت، احنا حكينا قلنا الكربوهيدرات هي المصدر الرئيسي المصدر الرئيسي للطاقه، وتعطينا 70 كيلو جول بير جرامز. ووتر ان ادلت بوديز ويت، تقريبا المي الموجود داخل جسم الادلت هو 50 to 60% ووتر، اذا يحتوي على من 50 الى 60. والتشايلد 70% تقريبا، والذري obese 50%. The average water loss is 2.2 لتر بالدي. إذا جسم الإنسان يفقد تقريبا 2.5 لتر باليوم. It is lost in the urine when يفقد باليورين 1.5 لتر تقريبا. expire 0.4 liters. The skin 0.5 liters and feces 0.1 liters. Cellular metabolism reduces some waters, approximate 350 ml, and the rest is replaced by drinking. والبقية ناخذ عن طريق الشراب. Fiber non-digestive plant materials for normal bowel functions اللي هو ياخذ السليوز اللي هو على مود يفيدنا بعملية الهضم داخل الأمعاء. Mineral and vitamins are either water soluble or lipid soluble. Deficiency disease associated with absence and excess of these. طبعا احنا غالبا الفيتامينات اللي تذوب بالدهون نخاف من زيادتها، تسبب لنا توكسيك سبستانس مثل الدي والاي والكي والاي، بينما الووتر سولوبل اغلبها تنطرح وين؟ مع اليورين، باليورين، فلذلك ما نخاف من عندها بقدر ما نخاف من الليبيد سولوبل فيتامينز. determine the body mass index. هسه احنا شلون نقيس البودي ماس اندكس؟ عندنا معادله البودي ماس اندكس تساوي الويت بالكيلوغرامز، هو الوزن بالكيلوغرام،
على الطول الهايت او الهايت بالتربيع بالمتر. طبعا مثلا شخص وزنه 70 كيلو وطوله 176 سم، نحول ال 176 نقسمها على 100 راح يطلع 1.76 الربعة. طبعا نقسم الوزن عليه فراح يطلع عندي النورمال فاليوز مال البودي ماس اندكس البي ام اي. ديزربل رينج اللي هو من 18.5 الى 24.9. الاوفر ويت من 25 الى 29.9. الاوبيز السمين راح يكون من 30 الى 34.9. والسيفير اوبيز اللي هو اكثر من 35 يعني يكون البودي ماس اندكس. The divine obesity and describe the factors involved in regulations of food weight. Obesity excess body fat has accumulated to extent that it may have an adverse effect on health. إذن البودي ماس اندكس يكون أكثر من greater than 30 أكثر من 30 راح يكون البودي ماس اندكس اللي هو تقسيم الوزن على الطول مربع التربيع leading to reduces life expectancy and or increased health problem. إذا عندما يكون الشخص obese أو over obese راح تكثر عنده المشاكل الصحية اللي هي من ضمن المايوكارديا، السكلروسيس، الدايابيتيز، هاي كلها الهايبرليبيديميا، هاي كلها راح تكثر عنده. البودي weight is determined by difference body between input of substance into the body and output of substance and the energy from the body. هسه نجي للمالنيوتريشن. سوء التغذية. سوء التغذية شو يقصد به؟ هو عادة ما يكون ارتباطه بالبروتينات. إذا absorptions condition سوء الهضم أو سوء الامتصاص العفو اللي هو السيلك ديزيز داء الحنطة أو الكورهن ديزيز. طبعا البروتين هو السيلك ديزيز سوء امتصاص هذا الهرمون البروتين الموجود، بالتالي يصير عند الشخص دياريا ويتحسس من الحنطة أو الخبز. are caused by a failure to digest and or absorb ingested nutrients. Under nutrition may result from eating disorders such as anorexia, nervosa, and or more commonly from reduced availability of food, such as occurs in many developing countries, reducing the conditions known as protein energy malnutrition. عندنا نوعيتين من البروتين اللي هو البروتين malnutrition. This covers spectrums of clinical conditions seen in the starving adults and children. ما تكون المجاعة في الدول المتنامية وخصوصا الدول الأفريقية بالadult or children. Starvation in adults leads to loss of weight due to loss of subcutaneous fats and muscle waste. إذا فقدان الدهون والليبيد والبروتينات الموجودة داخل جسم الإنسان تحت الجلد فيبقى بس العظم. They complaints of cold and weakness, infectious of the GI tract and lungs are common يكون عندك. Explain the clinical consequences of proteins and energy deficiency in man. Starvation in adults lead to loss of weight due to loss of subcutaneous fats and muscles wasted. The complication of cold and weakness مثل ما احنا قبل شويه نتطرق ماله. Infectious of GIT ايضا راح يكون به. عندنا نوعين هو المرسوم والكاوشكاز. المرسوم هو بروتين انرجي malnutrition most common seen in children موجود في الأطفال هو عادة under the age of 5 years أقل من 5 سنوات. The child looks emaciated with obvious signs of muscle wasting and loss of body fats although there is no أوديمين لكن ما يحتوي على أو ما يكون جسم أوديمين انتفاخ ناتج نتيجة تجمع السوائل. Her hand is thin and dry. Diarrhea is common and anemia may be present. Couch occurs typically in the young child displaced from the breast fast اللي هم دول مع تقوية الصدر by a new baby and feed a diet with some carbohydrate but a very low protein content. The child is apathetic,
lethargic and anorexic, loss of appetite يعني فقدان الشهية. the abdominal يكون abdominal distended تكون بطنه منتفخة owing to hepatomegaly عنده تضخم بالكبد and or ascitic سوائل تجمع الكاسل accumulation of fluid in the peritoneal cavity. There is generalized edema دائما يكون عنده edema due to الصيام البومي فقدان الالبومين واحنا نعرف انه الالبومين هو مسؤول عن الاوزمتيك بريشر داخل جسم الانسان. انيميا كمان ايضا يكون عنده فقر دم وذلك بسبب ان الهيموجلوبين هو عباره عن بروتين والبروتين يجي من الامينو اسيد والامينو اسيد هي نتيجه نقص البروتين. هذه صور توضح لنا الفرق بين الماكسيموم والكاوج كاوز. شكرا جزيلا لإصغائكم.